السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة معلم علوم. فيديو اليوم سنخصصه لتتمة درس الكتلة الغذائية La ration alimentaire. اليوم سنتعرف على كيفية حساب المردود الطاقي l'apport énergétique. Donc comment calculer l'apport énergétique. La question est calculer l'apport énergétique des aliments de cet adolescent, puis comparer le résultat avec l'apport conseillé par les nutritionnels, sachant que l'adolescent a besoin de 12 540 kJ par jour. Que peut-on conclure؟ ده المردود هو حساب المطلوب هو حساب المردود الطاقي، وبعد ذلك مقارنته بالمردود الطاقي الموصى به من طرف أخصائي التغذية، علما أن المراهق يحتاج إلى 12540 كيلو جول في اليوم. كيلو جول هي الوحدة، وحدة قياس الطاقة. كيلو جول ولا كنستعملو كذلك الكيلو كالوري، غنشوفو كيفاش نحولو فيما بعد. Donc sachant que 1 gramme de glucides il produit 17 كيلو جول d'énergie. 1 غرام ديال لي بروتيد كيعطينا 17 كيلو جول من الطاقة، et 1 gramme de lipides il produit 38 كيلو جول d'énergie. مزيان، غنتذكروا كمية الأغذية اللي تناولها الشخص عندنا في التمرين. دونك لي زاليمون كونسومي باغ لادوليسون. دونك لا كونتيتي دي بروتيد عندنا 102.06، لي غلوسيد 461.35، اي لي ليبيد 84.20. إذن باش نحسبوا المردود الطاقي بوغ كالكولي لابور انرجيتيك كنستعملوا هاد القاعدة هادي اللي عندنا. دونك الا كان غرام واحد كيعطينا 17 كيلو جول من لي غلوسيد من السكريات، غنشوفوا هاد الشخص شحال تناول 461.35. اذا باش نلقاو كمية الطاقة التي وفرتها البروتيدات مثلا، اذا عندنا 1 غرام كيعطينا 17، هاد الشخص تناول 102.06، كنديرو العلاقة الثلاثية 102.06 مضروبة في 17 مقسومة على واحد، وبما أن القسمة على واحد كتبقى هي إذن غتبقى لينا 102.06 فوا 17 تيكال، وغتعطينا كمية الطاقة التي وفرتها لي بروتيد. لا ميم شوز بوغ لي غلوسيد بالنسبة للسكريات، 1 غرام كيعطينا 17 كيلو جول دينيرجي. دونك الشخص اللي عندنا في التمرين لادوليسون تناول 461.35 غرام، كنديرو 461.35 غرام مضروبة في 17 مقسومة على واحد، العلاقة الثلاثية. نفس الشيء بما أن القسمة على واحد كتبقى هي، إذا غناخدو كمية المتناولة من طرف السكريات وكنضربو في 17. بالنسبة لليبيد، ليبيد الآن مخالفة بالنسبة على البروتيدات والسكريات، لأنه 1 غرام دو ليبيد il produit 38 كيلو جول دينيرجي. إلا كان غرام واحد كيعطينا 38 كيلو جول، إذا هاد الشخص عندنا تناول 84.2، غنديرو 84.2 مضروبة في 38 مقسومة على واحد، غتعطينا 3199.6. دونك لي نعقلو عليه كمية الطاقة لا كونتيتي دينيرجي برودويت باغ لي بروتيد، باش نحسبوها كناخدو ديما لا كونتيتي ديال كونسومي ديال لي بروتيد مضروبة في 17. بالنسبة لي غلوسيد لا ميم شوز، كناخدو الكمية اللي تناولنا ديال الغلوسيد ولا اللي تناول الشخص لنا في التمرين وكنضربو في 17. وبالنسبة لي ليبيد كناخدو لا كونتيتي اللي تناول الشخص ديال لي ليبيد وكنضربو في 38، ومن بعد كنديرو توتال ديال هادو بثلاثة، كنجمعوهم بثلاثة باش كنلقاو لابور انرجيتيك توتال اللي هو هذا. دونك لا كونتيتي دينيرجي فورني باغ لي زاليمون كنجمعو لا سوم ديالهم بثلاثة وكنلقاو في لو ريزولتا 12777,57 كيلو جول. دونك هذه هي كمية الطاقة لا كونتيتي دينيرجي fournie par les aliments ou bien l'apport énergétique fourni par les aliments. المطلوب منا أننا نقارنوها، donc comparer l'apport énergétique fourni par les aliments avec l'apport énergétique ou bien la quantité d'énergie nécessaire pour l'adolescent. هذه كمية الطاقة اللي كينصحونا بها أخصائيي التغذية، وهذه كمية الطاقة اللي وفرتها لينا ديك الأغذية اللي تناول المراهق. ملي كنقارنوهم كنلقاو بأنه
la quantité d'énergie fournie par les aliments, elle est plus grande que la quantité d'énergie nécessaire pour un adolescent. Donc la quantité d'énergie fournie par les aliments est supérieure à celle demandée par l'adolescent. Il faut donc diminuer la consommation de glucides. هذا الشخص خاصو ينقص من الأغذية الثقيلة لأنه ديك الأغذية اللي تناولو وفرت ليه طاقة أكبر. En conclusion, on conclut que cette ration alimentaire est non équilibrée quantitativement. إذن هذه الكلطة غير متوازنة من حيث الكم. توفر ليه طاقة أكثر من داكشي اللي كيحتاج. دونك خاصو ينقص. Il faut diminuer la consommation des glucides ou bien des aliments énergétiques. ممكن بالنسبة للناس اللي كيطلب منهم أنهم يحسبوا لا كونتيتي دينيرجي أون كيلو كالوري، دابا حنا حسبناها بالكيلو جول، ممكن يكون مطلوب منك أنك تحسب الانرجي كالوريفيك باش تحسبها بالكالوري. دونك عندك 1 كيلو جول، 1 كيلو جول كيعطينا 0.239 كيلو كالوري. حنا ملي حسبنا لا كونتيتي دينيرجي فورني باغ هاد لاليمونطاسيون لقينا 12777.57. دونك شحال غتعطينا من كيلو كالوري؟ تو سامبلومون كنديرو العلاقة ثلاثية، كناخدو هاد القيمة كنضربو في 0.239 وكنقسمو على 1 وغنلقاو بأنها كتعطينا 3053.91 كيلو كالوري. دونك تو سامبلومون كتحسب بالكيلو جول وكتحول من بعد لكيلو كالوري. Donc maintenant, on va voir quels sont les facteurs qui influencent la ration alimentaire. إذا ما هي العوامل التي تؤثر على الكلفة الغذائية وكتخليها تختلف من شخص لآخر وعند نفس الشخص كذلك. دونك عندنا لاج، يعني ما يحتاجه واحد الطفل صغير ماشي هو ما تحتاجه لا في، ماشي هو ما يحتاجه لو غارسون. عندنا لو سكس، يعني ما تحتاجه البنت، ناخدو نفس العمر، une fille de 13 ans et un garçon de 13 ans. Donc on observe que كاينه une différence de besoins énergétiques، عندهم حاجيات مختلفة وبالتالي كيحتاجوا كلفة غذائية مختلفة خلال اليوم. دونك عندنا لاج، سكس، وعندنا هنايا l'énergie dépensée selon l'activité physique. Donc l'activité physique c'est un facteur qui influence la ration alimentaire. داكشي اللي غنتناول مثلا في واحد النهار اللي غنكون فيه اون روبو ماشي هو لا ميم راسيون اللي خاص نتناول ملي نكون اون اكتيفيتي. دونك اللي نعقلو عليه عندنا parmi les facteurs qui influencent la ration alimentaire, l'âge, le sexe et l'activité physique. On a aussi l'état physiologique du corps. Donc une femme enceinte, elle a besoin de plus d'énergie qu'une femme normale. Une femme allaitante, elle a besoin de plus d'énergie qu'une femme enceinte et qu'une femme normale. Donc la ration alimentaire est variable selon plusieurs facteurs: l'âge, sexe, nature des activités physiques, l'état physiologique du corps et le climat aussi. إلى هنا ينتهي درسنا لليوم، وإلى درس مقبل إن شاء الله تعالى. دمتم موفقين بإذن الله.